غنجاوبك يا مسخوط الوالدين، غنجاوب شحال منكم كتبتوا هذا الكهرباء، مات الكهرباء. بغيت انا شي كهرباء تشدكم في البصارن. عرفتي لو كنتو تقدروا تقطعوا داك الضوء وتقطعوا ديك الشبكة اللي دايزه لاوروبا، كون العسكر يقدر كون دارها شحال هادي، بحال دار الانبوب الغاز. ما تقدروش. اول حاجه، المغرب راه خدام من 2009، وسيرجع ليا الخطاب تاع جلالة الملك نصره الله في المسيرة الخضراء وتسمع شنو قال. انتم راه كتدبزوا، بارك عليكم غير دوك الخطابات ديال الموتى ديالكم. الشعب يموت بالجوع، واحد يعطيه يبردو بالخطاب. لا حول ولا قوة إلا بالله. قال لك يقطعوا الكهرباء، وسير قطع الكهرباء على أوروبا.